يقول لكم في فؤادي عرش ود ووفا وعجاب، عروش الدول من تحت هيبته خضاعة، ولكم نص نؤمن به جميعا بكل كتاب، ولكم من أصول المذهب الطاهر إجماعه، ولكم قبة المسجد ومنبره والمحراب، ولكم روضة الصف الأمامي ومرباعه، ولكم منزل الجد الذي ما عليه حجاب، ولكم قبة سهيل اليماني ومطلعه، ولكم منزل الجد الذي ما عليه حجاب، ولكم قبلة سهيل اليماني ومطلعه، لكم وجه يعتق عند قطع الحقوق رقاب، يعتق عند قطع الحقوق رقاب، ولكم وقفة اللي ناشر العهد ما باعه، ولكم صفحة الصفح، ولكم طبلة الحراب، ولكم من قبل لا تقبس النار فراعه، ولكم من قبل لا تقبس النار فراعه، ولكم راية بيضاء على عالي المرقاب ترفرف لو ان الوقت ما هب ذعذاعه، ولكم وسط البيت وركايزه والاطلاب، ولكم شان لا دخلت على البيت مرتاعه، ولكم نصرة المطلوب ومصانع الطلاب يجيكم كل الصنفين ويحصل اصناعه، ولكم حزب تعرف سطوته سائر الاحزاب جميع الذي تنقل بطاقته فزاعه، لها الاغلبيه لا دخل مجلس النواب، ما هو حزب من خلينا الاخطاء شماعه، لكم حق حل المجلس وحق الاستجواب، ولكم حق في طرح الثقه داخل القاعه، ولكم شمس يبدو نورها فوق كل تراب، وعلى كل دار تشكي الضيم سطاعه، وطيتوا على العقرب ودستوا براس الداب، رجال ما يلحق طيبكم عقرب الساعه، وطيتوا على العقرب ودستوا براس الداب، رجال ما يلحق طيبكم عقرب الساعه، يمين الزمن حباده وفي يده مخلاق وله والاخرى من يديه صفاعه، الى خاب الى بارة السلعة وسوق التجارة خاب، ترى خوة اللي مثلكم اثمنه بضاعة. سلامي عليكم لاستدار الزمن يا احباب، سلام يهز المجد ويثبت شراعه. الله يجزاك خير. سلامي عليكم لاستدار الزمن يا احباب، سلام يهز المجد ويثبت اشراعه، وانا اللي ما ياتي كون في واجب الاصحاب، وانا اللي ما ياتي كون في واجب الاصحاب، اركابي لو الطول المسافات رباعه، ولد شايب يفتح الراعي المعرفه باب، ظهر في العرب غصبا على الوقت بذراعه، وانا اللي ما ياتي كون في واجب الاصحاب، اركابي لو الطول المسافات رباعه، ولد شايب يفتح الراعي المعرفه باب، ولد شايب يفتح الراعي المعرفه باب، ظهر في العرب غصبا على الوقت بذراعه، ولو بنتنا عميا يجينا لها خطاب، ولها الربع من دون الجانيب قراعه، ولو بنتنا عميا يجينا لها خطاب، ولها الربع من دون الاجانيب قراعه، بذرنا قلوب الناس وعقول من الباب، ولا حد يحصد الطيب يا كود زراعه، على يوم حلفنا والمودة لها اسباب، عهود الحلف ندي لها السنه والطاعه. صح الله لسانك.